غادي نمشيو مباشرة وغادي ناخذوا معنا الأستاذ محمد أحليمي أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينة، تحية ليك وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. أحوال طيبة على خير. بارك الله فيك، الله شكرا. يطول لي عمرك. أستاذي اليوم الله يكرمك. غنتكلموا على أهمية السوائل بالنسبة للجسم ديالنا. حنا تنعرفوا بأنه نعم. الجسم البشري كيتركب في أزيد من 80% من الماء، فبالتالي حنا نعم. محتاجين الماء ومحتاجين لكل كما كنقولوا لكل منابع ديال السوائل. ولكن نعم. مؤخرا ربما كاين نقاش على المستوى الغذائي. خاصنا ناخذوا الماء، القهوه، اتاي، العصائر، لا هاد نعم. التقنيه الجديده ديال لو كونسونطري ديال لي فروي ولا ديال زعما الخضار، عن طريق هاد الالات اللي ولات دابا تاخذ غير المستخلص ديال مثلا الجزر ولا المستخلص ديال يعني البرتقال ولا المستخلص ديال هاد المسائل هذه كلها. واش في صالحنا؟ واش يمكن لنا ناخذوا العصائر ولا لا خاصنا نبعدوا على العصائر؟ وشنو هو مصدر السوائل اللي خاص الانسان يركز عليه؟ عارفين الماء ما فيهش نقاش، ولكن ما يمكن انه يرافق الماء. تماما فعلا اختي سكينة، فنبغي نأكد غير للمستمعين أن الموضة في التغذية ستستمر دائما دائما. غتلقاو الجديد كما كاينين يعني موضة في العديد من المجالات، فكذلك التغذية غتلقاو ريجيمات جداد، غتلقاو اشياء جديده، لان كاين واحد المكان ما خصوش يبقى فارغ بعيدا عن العلم. بيان سور هاد المستخلصات ديال الجزر ولا ديال هاد الاغذيه، مستخلص الجزر علاش ما ناخذش انا الجزر في حد ذاته؟ فاليوم ان شاء الله غادي نهضروا على السوائل ديال الجسم ديالنا، شنو هي الاهميه ديالها، كيفاش نحافظوا عليها، شنو الدور ديالها، خاصه وحنا ان شاء الله مقبلين على الشهر الكريم شهر رمضان. علاش شرنا لهذا الموضوع بالضبط؟ لان الناس كيتخوفوا عندك نصوم. شوف ملي تكون صايم شيء اخر، ملي كتنوي تصوم بيولوجيا جسم مغايره تماما ملي كتكون جيعان. هادشي ان شاء الله غنهضروا عليه من بعد. فالسوائل الدور ديالها مهم بزاف. ملي كنقول السوائل لاحظوا، لان كنهضروا على التغذيه كنهضروا على السوائل، وهذه مزيانه نوضحوها. فملي كنقولوا السوائل، اولا الماء يعني كماء، يعني هكا بوحدو، زائد الأغذية اللي تحتوي على الماء. يعني بزاف الناس كيقول لك لا خاصنا نشربوا 2 لتر ونص في النهار. نعم، ولكن راه ديال الماء بالحق. إلا ما كنتيش كتاخذ أغذية فيها ماء، وإلا كنتي كتاخذ أغذية اللي كتسحب لك الماء، الحاجيات كتكون أكثر. حنا في الجسم ديالنا عندنا نظام كيحسب الماء. عندنا ما يسمى بالماء الحر والماء المرتبط. الماء المرتبط هذا غالبا ما كينقص. إلا نقص خاصة عند الصائم، 2 حالات، عند الصائم وعند الجمال. ملي كينقص الماء المرتبط كيولي الجسم كيحول دهون إلى ماء. عجيب. نعم. أما في غياب هذه المسألة فالجسم دائما يحافظ على واحد نسبة الماء يكون عنده يعني مضبوطة جدا، نظام متكامل يضبط نسبة الماء في الجسم. علاش؟ لأن الجسم ديالنا حنا كنعرفوا باللي الجسم ديالنا ذوات الدم الساخن. حنا ذوات الدم الساخن يعني 37 درجة، كتزيد شي شوية كتنقص شي شوية على حسب الظروف، لكن 37 درجة. علاش هذه الحرارة في هذا بالضبط؟ الله سبحانه وتعالى قال والسماء رفعها ووضع الميزان. هذا هو الميزان. علاش؟ لأن جميع العمليات البيولوجية كتتم في هذه درجة الحرارة. شنو معنات العمليات البيولوجية؟ التنفس ديالك، تهدر، تاكل، تشوف، تمشى، تفكر، أي حاجة كديرها أنت هي عمليات بيولوجية، هي رسائل هرمونية، هي تفاعلات كيميائية. أي حاجة درتيها الإنسان لا في السكنات ديالو ولا في الحركات ديالو، هي عبارة عن تفاعلات كيميائية لا تنتهي. هذه التفاعلات الكيميائية خاصها وسائل. أولا كيتسموا
سواء الانزيمات او لي كو انزيم. اي تفاعل باش يعرفوا المستمعين، وهذا من رحمه الله، تقدر مثلا انت واحد التفاعل، حنا دابا في جسمنا ملايين ما قدروش العلماء يحصروهم، فقط باش يعرفوا الناس، وما اوتيت من العلم الا قليلا. ما قدروش العلماء يحصروا التفاعل عام. مين بغي نهضر انا دابا ملي كنهضر، شنو هي التفاعلات اللي كتوقع باش كتخلي الفكره تدوز عن طريق سياله عصبيه وتوصل للدماغ وينطقها اللسان وتعرف شنو كتقول. هذه فقط حاجه بسيطه. لان شحال من واحد يندهش بالذكاء الاصطناعي ويندهش بالسمارت وما كيشوفش السمارت اللي كاينه في الجسم ديالو، ما كيشوفش الجسم ديالو كي داير. فاي حاجه درتيها الا وتفاعلات كيميائيه. هاد التفاعلات الكيميائيه كتحتاج انزيمات. باش نوضح فقط الصوره للمستمعين. كاين تفاعل انت ككيميائي مثلا بغيتي دير واحد التفاعل من التفاعلات هذه اللي كيقوم بها الجسم، خاصك ملايين السنين. نعم، ملايين السنين باش ينجح هذا التفاعل. دوز من واحد الحاله A لواحد الحاله B في خلال واحد التفاعلات كيميائيه. الله سبحانه وتعالى حطها في جسم الانسان، في جسمك انت ايها الانسان، كتدوز في رمشه عين. تخيل، من ملايين السنين كتدوز في رمشه عين. شكون السبب؟ بيان سور الله سبحانه وتعالى حط انزيمات. هاد الانزيمات هادوما كيتسموا لي زونزيم. معنات انا واحد التفاعل من حاله لحاله غادي ياخذ لي ملايين السنين باش يدوز. الله سبحانه وتعالى عطانا انزيمات تتدخل فكيدوز هاد التفاعل من حاله لحاله في رمشه عين. هاد التفاعل يقدر يكون تحليل، يقدر يكون تقطيع، يقدر بحال مثلا البروتياز الانزيم اللي كاين في الخميره البلديه ما يمكنش يتنشط بعدا اصلا الا ما كانش الحموضه. زائد ملي كيتنشط كيقطع لنا الجلوتين. هذا تفاعل بسيط في الجسم ديالنا. هاد الانزيمات هادي خاصها كتسمعوا دي زونزيم، انزيمات، وكتسمعوا دي كو انزيم. شنو هو الكو انزيم؟ هو واحد الماده اللي كيتصوب منها هاد الانزيم. غالبا في الجسم ديالنا كتكون هي المعادن والفيتامينات، الاملاح المعدنيه والفيتامينات. املاح معدنيه كالسيوم، فوسفور، معدن البورن، المنغنيز، السيلينيوم، النحاس، الزنك، الفوسفور، هما كاملين واللائحه طويله. الفيتامينات كذلك عندنا فيتامينات دائبه في الدهون، يعني فيتامينات ما كنلقاوها الا في الماده الدهنيه. الفيتامين A والفيتامين E والفيتامين D والفيتامين K. كاينين فيتامينات ما كنلقاوها الا في الطبيعه المائيه، فيتامين سي وفيتامينات جروب بي كامله، يعني من بي A حتى لبي 12. هادو المعادن والفيتامينات. اش كيديروا هاد المعادن والفيتامينات؟ كيخليو لك واحد التفاعل اللي كان ياخذ ملايين السنين يدوز رمشه عين باش التنشيط. هما كيتسموا دي كو انزيم، تنشيط الانزيمات. مثلا هضرنا مثلا على الجزر. اختي سكينه، الجزر بزاف الناس كيقول لك فيه الفيتامين A. خطا، ما فيش الفيتامين A الجزر، فيه البروفيتامين A. يعني باقي الفيتامين A غير منشط. علاش؟ لان الفيتامين A كاين في المصدر الدهني، فيه البروفيتامين A. هادو كيتسموا دي كو انزيم. جيد. هاد لي كو انزيم هادوما كيفاش غندير انا نجيبهم؟ اللي هما معادن وفيتامينات. المعادن والفيتامينات كي غندير انا نجيبهم؟ انا باغي كنمشي معكم نقطه نقطه باش نوصلكم لواحد النقطه نفهمها للمستمعين، لان بزاف الناس يعني غالطين فيها، حتى بعض الطلبه وفي بعض التخصصات. فكنحتاج انا معادن وفيتامينات. اذا شنو خصني انا؟ قلنا احنا المعادن والفيتامينات كتكون محموله غالبا على الماء من غير الفيتامينات A D E K اللي هي محموله على الدهن. اذا شنو خصني ناخذ انا؟ خصني ناخذ ماء. اذا انت ملي كتاخذ الماء، هذه النقطه اللي بغيت نشرحها، ملي كتشرب الماء
ملي كتاخذ تفاحه، ملي كتاخذ ليمونه، راه هذاك الماء كذرات، لان ملي كتاخذ الماء جوج ذرات الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. هذاك اش دوزو راه ماشي هو المرغوب. انت ملي كتشرب راه ماشي الهدف تاخذ الماء، لا، تاخذ المعادن اللي كاينين في الماء. ملي كتاخذ تفاحه وعامره بالماء تاخذ المعادن اللي كاينين في هذيك الماء، وبالتالي الاملاح المعدنيه والفيتامينات كتكون محموله غالبا في الطبيعه. انا غادي نوريكم طريقه اخرى كيفاش الجسم عاود كيخرج، دابا حنا باقيين خارج الجسم، المحموله على الطبيعه المائيه. اذا انا ملي كنشرب الماء كعادي هكا، الماء خصني ناخذ ماء يكون جيد، ماء يكون الحقل المغناطيسي ديالو ثابت. خصكم تعرفوا باللي الماء ديال الروبيني مباشره لو شون مانيتيك ديالو ماشي ستابل، خاصنا ضروري نديروه في الطين. انا اتكلم مع المستمعين ديال صحه وسلامه اللي الحمد لله وصلوا لواحد المستوى اللي نناقشوا هذه المواضيع. فملي كتاخذ انت الماء من الروبيني ديريكت مباشره، ما كنهضرش على الجانب الميكروبيولوجي، هذا يعني تخصص للمراقبه الناس عندهم مواليه. انا كنهضر على الجانب الطاقي ديال الماء. الماء ملي كتجيبوا، والمثال بسيط، دير انت الماء ديال الروبيني ديرو في اناء من الطين قبل ما تنعس في الليل وخليه حتى الصباح. شرب، خذ كاس ديال الزاج واشرب مباشره من الروبيني، وخذ عاوتاني كاس ديال الطين واشرب من اناء ديال الطين، ياك نفس الماء. سترى العجب العجاب، هادشي في المذاق. علاش؟ لان الحقل المغناطيسي لو شون مانيتيك، خصكم تعرفوا الماء هذه حقيقه الناس خصهم يعرفوها. يعني دائما كنهضروا على الماء من لو كوتي ميكروبيولوجيك، انا ما نهضرش على لو كوتي ميكروبيولوجيك لان الناس عندهم المسؤولين ديالو، انا كنهضر على لو كوتي مانيتيك. الماء مي كيدوز في 50 زاويه قائمه اللي هما داك الانابيب ديال الماء، 50 زاويه قائمه يصبح ماء من حيث الحقل المغناطيسي يعني غير مجدي. فشنو خصنا نديروا له؟ خصنا نرتحوه، خصنا نديروه في اناء كبير من الطين، نخليو هذا الماء يرتاح. هادشي غتسمعوه في 2030 و2040 و2050 الا كنا وكنتم من اهل الدنيا. فهاد الماء خصو يرتاح. علاش غيرتاح؟ لان جسمك انت ماء، وهذا الماء هذا راه كائن حي. شوفوا ماساري ايموتو العالم الياباني اللي دار الدراسه، الماء كائن حي يتنفس، يتفاعل، ويحزن ويفرح. سيروا شوفوا الدراسه وغتشوفوا. واحسن شكل عطى الماء لما ذكر عليه اسم الله. فهذا الماء هذا ملي كنشربو انا كنشربو، شرف الله قدر الجميع، كيخرج عبر العرق وعبر البول كماء هكا. لكن الحموله اللي عنده ملي كان داخل ماشي هي الحموله اللي عنده ملي كان خارج. الماء ملي كتشربو انت كماء جيد يعني كتشربه، ولكن ملي كيخرج مع العرق كيخرج معه معادن اخرى. اذا انت من شربتي الماء، من خديتي تفاحه، من خديتي تمره، من خديتي الجزر، من خديتي الباربه، من خديتي غذاء اللي فيه 90% ماء، فانت ما خديتيش الماء فقط، الماء كوسيله لحمل المعادن والفيتامينات وخاصه المعادن. فالماء كيهز معاه الاملاح المعدنيه. فالغرض حنا عندنا هما دوك الاملاح المعدنيه، في الاغذيه هما داك الفيتامينات اللي كاينين. هاد الاملاح المعدنيه والفيتامينات هما اللي غينشطوا لنا التفاعلات اللي قلت لكم انا كدوز في مئات وملايين السنين، كدوز في رمشه تعين بهاد المعادن والفيتامينات. والدليل شنو هو؟ الماء د البحر نقدروا نشربوه؟ ما نقدروش، ياك حتى هو ماء، ولكن ما نقدروش نشربوه. علاش؟ حيت فيه نسبه الصوديوم طالعه، لانه ماء أجاج. اذا حنا ملي كنشربوا الماء، انت ملي كتشرب الماء خاصك تعرف باللي الهدف ماشي هو فقط اش دوزو، الهدف هو المعادن المحمله في هذا الماء هذا. واخا. فكذلك هذا الماء ملي كيخرج من الجسم كيخرج محمل بسموم. دخل هو صافي مزيان جيد حامل معه معادن، ملي كيخرج من الجسم كيخرج بسموم. علاش؟ عندنا واحد المرحله في الجسم في الكبد كيدير جوج مراحل، الله يجازيه بخير. الان دابا كيدير 900 عمليه الكبد. هذا الكبد نعم خليه وحده كيتسموا لي زيباتوسيت، خلايا الكبديه.
هذا الكبد هذا عنده جوج مراحل. مرحله كتسمى لاديسيون والكونجيغازون. شنو كيدير؟ يشد لك سموم كتكون مخزنه وذات طبيعه دهنيه. ما عنده هو منين يخرجها؟ منين يخرج هاد السموم ذات الطبيعه الدهنيه او لا مخزنه في الدهون؟ ما عنده كيدير لها؟ خاصو يدوز بواحد المراحل اللي كيحولها من طبيعه حنا كنسميوها طبيعه دائبه في الدهون كتسمى ليبوسولوبل الى طبيعه دائبه في الماء هيدروسولوبل. علاش؟ باش تولي سهله انها تحول، شرف الله قدركم، يا العرق يا للبول. وهذه مساله مهمه جدا. هذا دور الماء. باش الناس كنقولوا لا شربوا، باش غادي نبينوا واحد الحاجه، راه ماشي غير شرب الماء، حيت كاين اللي كيشرب الماء ولكن مقابلها بحلوى، مقابلها بحلويات، ما كاينش فواكه، ما كاينش خضر. وهذا الطبيعه ديال الفواكه والخضر الطازجه الطريه اللي كاينه في الموسم مهمه جدا في الحيويه ديالك انت كانسان. لان العالم دابا كيركز على ما هو غذاء طاقي، ما نسينا الحيويه. الطاقه هي السكريات والدهنيات. دايوغ البروتينات غينساوها، لان البروتينات الجسم ما كياخذهاش لان فيها الازوت. ما الحيويه شنو هي؟ المعادن والفيتامينات. جسمك واش عامر بالحيويه؟ هذا هو السؤال المطروح. فالكبد كيحول كل السموم من خلال لاديسيون والكونجيغازون. وهذا الشيء، والكبد اش كيحتاج؟ كيحتاج الكبريت. في هذه المراحل الكبريت بنسبه عاليه فين كاين؟ كاين في الثومه، كاين في البصله، كاين في الفجل، كاين في اللفت. هادو تقريبا الناس تخلاو عليهم. ملي كنقول البصله سي فغي البصله اللي كطيب بها، ولكن ديرها حتى في الشلاضه. البصله نيئه فيها الكبريت. الثوم في الاستعمال الناس الحمد لله باقيين كيستعملوا الثوم بالحق. الفجل والانواع ديالو، لو غادي اللفت بالانواع ديالو فيه نسبه عاليه ديال الكبريت. دونك الكبريت، النحاس، الزنك، السيلينيوم، هادو ما كاملين كيحتاجوا من الكبد لازاله هاد السموم من غير الجذور الحره اللي سميناهم الاس او دي سوبر اوكسيد ديسميتيز 1 و2 و3 اللي كيحتاج فيه النحاس، كيحتاج فيه الحديد، كيحتاج فيه الزنك، كيحتاج فيه المنغنيز، كيحتاج فيه المغنيسيوم. لاحظوا كنذكروا الزنك، النحاس، الحديد، معادن. وهاد المعادن راه هادشي علاش كتاكل نتايا، هادشي علاش الانسان كياكل. فهاد العمليات البيولوجيه وهاد التفاعلات كتخلي جسم رطب، بشره صحيه. انت مرآة ديال داكشي اللي خارج من الداخل. يعني الشجره ملي كتبغي تسقيها، ملي كتبغي دير لها الغبار كدير لها في الجذوره. ماشي واحد الورده تكون احسن ورده، الا مشيتي رشيتي على شي حاجه، شي منتوج، شي برودوي، تقدر تحرقها بالحق. الا بغيتي تغدي الورده غديها من الجذر ديال الشجره اللي عاطياك الورده. فقله السوائل كتعطينا جسم جاف، كتعطينا عياء، كتعطينا دوخه. قلت لكم انا في الحلقات اللي دازوا الجسم كينقص منه 2% ديال الماء كيجيك الشقيقه. شحال من واحد فيه الشقيقه وما عارفش بسبب قله الماء. علاش؟ لان اليوم الحال بارد، ما كاينش داك المنبه. ما نتسناش انا المنبه، انا خصني النهار كامل نعرف راسي شحال شرب ديال الماء. هذا كما يعني ابار زائد شنو خديت انا من فواكه وخضر موسميه اللي غتضمن لي ماشي وجود الماء راني شربته، وجود المعادن اللي الجسم ديالي كيحتاج. لان الجسم ملي كيقول لك راني عطشان راه ما كيطلبش منك الماء هكا كما. وانا قلت لكم، والدليل هو شرب مثلا انسان يشرب الماء د البحر، شرب الماء د البحر، شو واش غيبرد لك العطش؟ لا، ما يبردلكش العطش. علاش؟ لان فيه صوديوم عالي. الجسم ملي كيطلب لك الماء وكيبقى الانسان عطشان. ولاحظوا ان الناس الا جاك العطش راه كنبردوا العطش حتى بالفواكه. علاش في الصيف كتلقاو الدلاح عامر بالماء، البطيخ عامر بالماء، الاغذيه عامره بالماء، وفيها انزيمات. الايام ديال شهر 5 وشهر 6 الكرموس دغيا كيخسر، البرقوق دغيا كيخسر، الخوخ دغيا كيخسر. علاش؟ فيه انزيمات، الجسم محتاج هذا الشيء هذايا. فقلت انا قله السوائل، جفاف الجسم، جفاف العين، العياء، الدوخه، الشقيقه. شحال من واحد قلت انا ناقص عنده الماء ما عارفش هو السبب الشقيقه، صعوبه في ضبط حراره الجسم. تصور اختي سكينه، وهذه حقيقه وجربوها. شحال من واحد دابا فيه البرد وخا يعيا ما يلبس، كيحس بالبرد.
علاش؟ هذيك قله شرب الماء، وهذه جربوها. الجسم ديالك كتلاحظ ان لابو ديالو كتلقاها ناشفه، حتى دابا من غير الصيف، دابا نيت في البرد تلقى لابو ديالو ناشفه. فشرب الماء هو شرب الماء سواء في الحراره ولا في يزيد شرب الماء عند ممارسه الرياضه، عند ارتفاع درجه الحراره، عند بزاف الاسباب غنهضروا عليها. اما شرب الماء راه شرب الماء. انت مثلا فقط باش نعطي مساله يعني تقريبيه باش ندوزوا لحاجه اخرى من غير شرب الماء. انت كانسان وزن ديالك 80 كيلوغرام، شحال خصك ديال الماء تقريبا في الحاله العاديه؟ 80. هاد 80 كنقسموها على تقريبا 8. الوزن ديالك كتشدو تقسمو على 8. قلت انا تقريبا لان الناس اللي لا احبذ الارقام، لكن فقط للتقريب باش نوصل لواحد النقطه اللي هي الاهم. انت مثلا في الوزن ديالك 80 كيلوغرام كنقسموها على 8 كتعطينا 10. هذيك 10 شنو هي؟ هذيك 10 هي عدد ديال الكيسان ديال الماء اللي خصك تشرب في النهار، وكل كاس تقريبا فيه 250 ml، يعني رابعه، يعني طول النهار. باش ملي كنضربوا 250 في 10 كتعطينا 2500. 2500 هي 2 لتر ونص في النهار، لو ماكسيموم 3 لتر. السؤال المطروح، انا كنحتاج مثلا 2 لتر ونص في النهار، واذا نشربها في دقه واحده وصافي. عقلوا على هذه. الجسم لا يتعامل مع اكثر من 250 ml. يعني كاس، داك الكاس الكبير ديال الطين، سبحان الله العظيم الناس كانوا ذكيين. معبور هو هذاك، راه ما قالها لهم حتى واحد، ما قال لهمش هذيك راه 250 ml وهذيك هي 250 ml. هذاك الكاس ديال 250 مليلتر ديال الطين، هذاك خصك 10 منه في النهار. والجسم لا يتعامل مع اكثر من 250. واخا يكون فيك العطش، اشرب هذيك 250 وتسنى واحد نص ساعه وزيد تشرب. علاش؟ ملي كتاخذ نتايا اكثر من 250 مليلتر، الجسم مثلا الا خديتي 500، نص يطرو الثاني كامل غتبقى غادي جاي شرف الله قدركم من المرحاض. علاش كنقول هذا الشيء؟ تمهيدا لرمضان اللي كيتسنى حتى السحور، عاد كيبدا يشرب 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 باش ما يجيش العطش، وكينوض في الصباح غادي جاي للمرحاض شرف الله قدره. اذا هذه قاعده تكون عندكم 250 مليلتر، يعني نشربها انا من ساعه، من بعد ساعتين نشرب. الحاجه الوحيده اللي نقدروا نهار كامل وحنا نستمتعوا بها هي الماء. الماء شربوا، الانسان يشرب قدر الامكان. الى من يبغيو ناكلوا والانسان يبغي ياكل، ما نكثروش الماء بزاف عاد باش ما نقصوش التركيز ديال لي زونزيم. واخا فقلنا ما يهم هو هذا الماء المحمل بالمعادن. وشرب الماء عافاكم عنده قواعد اساسيه، لا في الجانب الديني ولا في الجانب العلمي. والجانب الديني دائما مربوط بالجانب العلمي. الملائكه قالت ربنا وسعت كل شيء رحمه وعلما. شرب الماء 5 ديال القواعد ما تنساوهاش. اولا وضعيه الجلوس، وفيها حكمه كبيره من بعد نهضروا عليها. ثانيا الكأس باليد اليمنى. اليد اليمنى دائما نتعامل مع الطيبات، مع ما يدخل من الجسم. واليد اليسرى تعاملوا معها مع ما يخرج من الجسم. عقلوا عليها. اليد اليمنى دائما تعاملوا مع داك الشيء اللي كيدخل للجسم، اكل، شرب، سلام، تسلم على شي شخص. دائما اليد اليمنى نتعامل مع ما يدخل للجسم. اليد اليسرى نتعامل مع ما يخرج من الجسم. اي حاجه كتخرج من الجسم من فضلات ومن مثلا دي سيكريسيون في الانف ولا هادي جو دي نابورت كوا، هادشي كامل هدايا نتعامل معه باليد اليسرى. اذا وضعيه الجلوس، شدوا الكاس باليد اليمنى، نقول بسم الله. الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. عرفتوا لما شنو كيوقع له ملي كتذكر اسم الله؟ يتفاعل بواحد الشكل عجيب وغريب. نشربوا على 3 دفعات ونقولوا الحمد لله. اذا وضعيه الجلوس، نشد الكاس باليمين، نقول بسم الله، نشرب على 3 دفعات ونقول الحمد لله. هنا كنكون خديت ماء اللي هو فيتاليزي، زائد الماء ديال النوعيه ديال الماء يكون ماء ديال الاناء ديال الطين. واخا هنا كنكونوا هضرنا على الماء، واخا ماشي بالتفصيل ولكن على الاقل. ففي المقابل خاصك ضروري تاخذ اغذيه اللي فيها ماء.
الله سبحانه وتعالى قال: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. التفاحة فيها 99% ماء، الليمونة فيها 99% ماء، الباربا كذلك، الأغذية الأخرى كذلك. وبالتالي في المقابل كاين لابور اون نو، يعني الحاجيات الماء، وكاين لابور إدريك، حاجيات الماء اللي كاينه في الأغذية. وبالتالي خاصنا في المقابل نمشيو ناخذوا أغذية، التمر، الخضار، الفواكه والعصائر كذلك. باش نجاوبوا اختي سكينة على السؤال، لا مانع الانسان ياخذ العصائر، بالعكس العصائر انا كنعتبرها متعه، شرط اننا نعرفوا كيفاش نديروها. انا غادي نهضر عليها. قلت انايا الحاجيات ديالنا للسوائل كتحتاج الانسان ملي كيكون في حاله التعرق، ملي كيكون ارتفاع درجه الحراره، ملي كيكون كثره يعني لا سيرتو الناس اللي كياخذوا الحلويات والمحلي. خصكم تعرفوا بلي الحلويات دائما كتجر معاها الماء وما كتبغيش تطلقوا. وشحال من واحد عنده زياده في الوزن من احتباس السوائل، راه كنا هضرنا عليها. كذلك كثره المصنعات، لان اغلب المصنعات فيها محفظات، والمحفظات هي العائله ديال الصوديوم، يعني كتلقى الصوديوم او لا المونوصوديوم جلوتامات او العائله ديال الصوديوم. هاد العائلات الصوديوم كامله كتحبس الماء. باش نفسرها بشكل بسيط، لاحظوا عين المستمعين، ملي كتاخذوا الحوت مثلا مشوي كيجيكم العطش، ملي كتاخذ شي حاجه مالحه كيجيك العطش. دائما الماء كيتبع الملحه، كيتبع الصوديوم. وكاين الناس اللي دابا عندهم الوزن زايد من احتباس الماء، كياخذ الحلويات، كياخذ المواد المصنعه. المواد المصنعه اغلبيه فيها مضافات، وفيها سكون ابيل دي زيكزوستور دو غو. لي زيكزوستور دو غو كيكون العائله ديال الصوديوم وديال الجلوتامات، منهم الام اس جي، فهادوما كيخليو الجسم يشد عنده الماء. كذلك من الامور اللي فيها السوائل من غير الماء، هضرنا على الخضر، هضرنا على الفواكه. احسن ماء هو الماء البيولوجي اللي كاين في التفاحه، اللي كاين في الليمونه، اللي كاين في الباربا، اللي كاين في الخضر، اللي كاين في الخس، اللي كاين في هذه الاغذيه الموسميه ديال دابا، الجلبانه، القوق، هذوما كاملين. كذلك كاين شرب الشاي. شرب الشاي جيد جدا، شرط انه يكون بدون اي محلي. واخا ناخذوه بالشيبه، ناخذوه بالاعشاب. كاينين كذلك لي تيزان. لي تيزان هما الاعشاب كيزيدوا عليهم الماء طيب، وكيخرج هذاك المكون اللي فيهم، وكناخذوهم كذلك حتى هي ندخلوها في الحياه الغذائيه ديالنا. لقيتو كذلك بعض السوائل اللي منها حليب الماعز، حليب الناقه، حليب البقر اذا كان جيد، اللبن كذلك، لبن الخد، يعني اللبن اللي كنعرفوه حنايا، هادو كذلك تعتبر من السوائل. ونجيو للعصائر. انا مع العصائر. علاش؟ لان كاين الوليدات كيطلبوا هاد الناس غيقول لك لا العصائر الالياف. شوف، الا خديتي خبز خميره بلديه حليتي مشكله ديال الالياف، غيكون هاني، سيرتو ديال النخاله. انسان كياخذ الخبز ديال النخاله، فلما لا يستمتع الانسان بالعصائر؟ العصائر عندنا طرق للتحضير ديالها، كل واحد على حسب الحاجيات ديالو. فكاين اللي كيستعمل عصائر، كاين اللي كيستعمل مثلا انواع ديال الالات. انا افضل انها تكون لي زيكستراكتور. شنو هما لي زيكستراكتور؟ علاش؟ لان اولا كنضمنوا ان هاد العصائر كتدور، كتشوفوا راها كتدور دوره في الثانيه، يعني 60 دوره في الدقيقه، يعني كتدور بشويه. علاش؟ لان الفواكه، وانا كنهضر مع مستمعين ديال برنامج الصحه والسلامه، لا روتاسيون ا غروند فيتيس، الحاجه العصائر ملي كتدور بواحد السرعه كبيره، لو شون مانيتيك ديالها كيتبدل والمذاق ديالها كيتبدل. وهذا الشيء فين غيبان لكم؟ غيبان لكم في البصاره. البصاره طحنوها بالمراق ولا ما طحنوهاش، شوفوا المذاق ديالها، وشوفوا الا درتوها في الميكسور كيفاش غيولي المذاق ديالها. هذاك لو شون مانيتيك، لان المعادن هي اللي كتعطي البنه للغذاء. ملي كتاخذ انت واحد الليمونه تقول هاد الليمونه ما زويناش، علاش؟ تركيز المعادن فيها ما عجبكش. ملي كتلقى مثلا الليمونه زوينه، تركيز المعادن اللي فيها بالاضافه الى الفريكتوز وهذه الامور هذه كامله. فكاينه انا افضل بالدرجه الاولى الاكستراكتور. لي زيكستراكتور دابا راه ولاو حتى الاثمنه ديالهم رخاصو. سي فغي في الاول كانوا غاليين بزاف واخا، ولكن دابا رخاصو، راه ممكن انسان ياخذهم. الاكستراكتور هو ديك الاله اللي كدور بشويه، ماشي سونتريفيجوز، كنهضر انا على الاكستراكتور. كدور بشويه كتخرج لك الالياف هنايا،
وكتخرج لك لا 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 لو جو او العصير، الطبيعه ديال الالياف في جهه والطبيعه المائيه في جهه اخرى. سينو ممكن نديروا العصير بالطريقه ديال اللي كيعرفوا المغاربه. شرط اسوأ عصير هو الحليب زائد فاكهه. بغيتوا تشربوا الحليب، شربوه يكون حليب مصدر جيد، شربوه بوحدو بطريقته. ليه بغيتوا تاخذوا الفواكه، اما باش تجمع يعني نسمحوا لي على المصطلح، حنا كنهضروا يعني انا من دوري هادشي خصو يقول. اما الانسان يقول لي زعزع ولا حيت فيه الحليب، راه تقدر تصاوب زعزع في الدار. هذا مصطلح باش يعرفوا المستمعين اللي ما عارفينش مصطلح ديال زعزع، راه كلشي كيعرفوا لا بليبار. فاكهه خلط هذه مع هذه، شي الناس كيزيدوا اللوز، كيزيدوا الكركاع، كيزيدوا دير هي الماء. بغيتي تصاوبوا دير الماء، جربوها بالماء. هذه مسألة مهمة بزاف. علاش؟ لأن عسر الهضم اللي كيجي من بعد عصير اللي هو بالحليب كيكون. علاش؟ لأن الحليب فيه سكر لاكتوز، وسكر لاكتوز فيه الجليكوز والجالاكتوز، زائد الفواكه فيها السكر الفريكتوز. وهذوما كاملين كاين بعض الناس اللي كيكون عندهم نقص انزيم اللاكتاز، ونقص انزيم اللاكتاز كيخلي الفريكتوز ما يتهضمش، وكيخلي الفواكه وقع لها تخمرات. وان فوا كيشربوا، سواء حسيتي بالانتفاخات سواء ما حسيتيش، كيكون عبء على الكبد وعبء على الجهاز الهضمي. قلت انا مع تجنب احتباس السوائل في الجسم ديالنا، المضافات المحفزات والمصنعات وهذه الامور هذه كامله. اما العصائر دابا كاينه لا باز ديال العصائر، سواء الماء سواء عصير البرتقال. خصكم تعرفوا باللي الان دابا كاين البرتقال والحوامض. هاد الاغذيه تسخن الجسم. تقدر تجيكم غريبه، ولكن تسخين الجسم ولا التبريد ديالو هو كيميائي ماشي فيزيائي. وباش نفهموا الغرابه ديال الموضوع، هو ان في الصيف علاش اتاي كيبرد لكم العطش اكثر من الماء بارد؟ لان لو كان التبريد فيزيائي كان نورمالمون الماء بارد هو اللي خصو يبردنا العطش. لا، احنا اتاي كيبردنا العطش اكثر من الماء بارد. علاش؟ لان اتاي درجه الحراره ديالو قريبه لدرجه الحراره الجسم، وبالتالي طبيعه التبريد هو تبريد بيولوجي كيميائي. فهكا عاوتاني البرتقال كاين دابا، البارباك، شي واخا يكون الشتا كطيحوا الثلج، دير شلاضه ديال الخس وديال البصله وديال الباربه وديال الخيزو محكوك، وزيد عليه شويه قزبر حبوب، زيد عليه شويه ديال الابزار، زيد عليه شويه زيت الزيتون، وعصر فوق منه الحامض اللي هو في هذا الوقت هذا. ولو يكون الشتا كيطيحوا الثلج، هذه الوجبه هذه غتسخن لك الجسم ماشي غتبرد لك الجسم. فهذه المساله هذه مهمه بزاف. علاش؟ لان جو دابا يعني بعض الناس مع العلم ان العصير في فصل الصيف اولا كيكون غالي. علاش؟ لان ما كاينش الليمون. ثانيا هو كيسخن الجسم، يعني الجسم في البيولوجيا ديالو يختلف تماما. وهذا المبدا هذا كنظن ان المستمعين راه عارفينه، واليوم حاولنا نهضروا على هذه السوائل من خلال. اما العصائر فلكم متعه العصائر، هذه يعني متعه منها الله سبحانه وتعالى. الانسان كيحاول، بعض الناس كيقول لا الالياف شوف الالياف خذوا غير الخبز بالنخاله. شي الا خديتو غير النخاله وفي النهار خدا واحد الانسان 3 تمرات وواحد شريحه ولا هذه، راه حقق الحاجيات ديالو من الالياف كامله. مرحبا. بشكر أستاذي. أكيد، والإنسان يعني خاصنا نفهموا بأنه كل السوائل راه هي مهمة جدا، غير خاصنا كيفاش نعرفوا نديروها. والماء شي حاجة اللي مهمة بزاف، ما خاص الناس تغفل على الماء، لأنه بزاف الناس كتنسى الماء، ولا ملي كيكون البرد ما كيفكروش الماء. الواحد واخا ما يجيش العطش يحط قريعة ديال الماء قدامه ويحاول يشرب الكمية الكافية من الماء.